شباب، ازيكم؟ اخباركم؟ يا رب تكونوا بخير جميعا يا رب. النهارده باذن الله معانا تصميم لسياره رياضيه او سياره سباق بمعنى اصح. انا الصراحه مش عارف نوعها، لامبورجيني، فيراري، اصحاب الخبره بقى يبقوا يقولوا لنا نوعها ايه. المهم ان في الاخر هتبقى سياره جميله وشيك باذن الله. الفكره ان في التصميمات ديت بتبقى اجزاء كتيره زي ما انتم شايفين. التصميم نازل على 6 ورقات، فطبعا بتبقى يعني ايه، مش هنقول صعبه، مفيش حاجه صعبه باذن الله، بس الصراحه التصميم نازل عليه ارقام. الارقام دي هنستغلها كدليل اللي احنا نجمع بيها الشغل بتاعنا. انا الصراحه اول مره اعمل العربيه ديت، تعالوا نشوف هنعملها ازاي، وهنحاول برضو ندخل عليها بعض التعديلات نتخليها ايه، جميله واكثر انسيابيه باذن الله. تعالوا نشوف هننفذها ازاي. على منشار النماذج، وزي ما اتفقنا سيبنا الارقام وسيبنا اللزق عليها على اساس ان احنا نجمعها ونشوف كل رقم، وتبقى دليل لينا ان احنا نجمع الجزء بتاعنا. وطالما خلاص جمعناها مره بنشيل اللزق ده، حفظنا كل قطعه مكانها فين، وبنبتدي نصنفر ونجمع الشغل بتاعها. زي ما انا قلت لكم في الاول، التصميم ده كان فيه قطع كتيره وشغل كتير، يعني الواحد تاه فيه شويه. كل الاجزاء ديت كل ده يعني خاص بكبوت العربيه، اللي هو الجزء بتاع كبوت العربيه. الصراحه لما جمعته ما حسيتوش، فيعني فكرت له في فكره جديده، يعني قلنا نعملها كده جديده مع بعض. وديت ميزه فن الاركت، ان هو المجال بتاعه مفتوح، ان انت تغير تحط التصميم اللي انت عايزه. اي فكره جديده تعملها هتديك برضو الشغل المطلوب، وممكن احسن كمان من التصميم ذات نفسه. هنا دوت كبوت العربيه اللي موجود في التصميم، اللي هو موجود في الورق بتاع التصميم. اللي احنا عملناه ان احنا جبنا قطعه خشب سويد نفس المقاس بتاعها، نفس مقاس القطعه دي، السمك بتاعه 10 مللي او 12 مللي، وابتدينا نعمل كيرفات فيه زي ما انتم شايفين. الكيرفات دي الصراحه انا عملتها بالصاروخ، تمام، عشان طبعا الخشبه سمكها عالي، فمكنه الصنفره او الصنفره اليدوي مش هتجيبها، لازم الصاروخ هو اللي يجيبها كده. وكملت بعد كده بجهاز الميني كرافت ده. الجهاز دوت اللي هو خاص بالحفر على الخشب وصنفره الاجزاء البسيطه والتلميع والكلام ده. الصراحه عمل معايا شغل كويس في البومبي زي ما انتم شايفين الكيرف بتاعها، على اساس تديني الواقعيه والانسيابيه بتاعه شكل العربيه. والسقف برضو نفس القصه، هنعمله نفس الفكره.
الريزن وازاي هندخل الريزن في شغل العربية بتاعتنا دي النهاردة. الصراحة لقيت من المواد الجديدة او الاضافات الجديدة اللي بتضاف على الريزن وبتدي نتيجة جميلة طبعا، اسمها البودر المضيء او المواد المشعة. المسمى العلمي بتاعها الاصح اسمها مواد فسفورية، اللي هي عبارة عن بتمتص الضوء على هيئة طاقة، وبعد كده بتصدر الطاقة بتاعتها ديت اللي هي امتصتها على هيئة ضوء تاني، طبعا لما النور بيطفي او في الضلمة. في منها الاخضر المضيء، في منها الازرق المضيء، هم دول اللونين المتاحين حاليا. طبعا بيتخلطوا بالريزن عادي وبيتصبوا وتبقى النتيجه بتاعتهم كده. طبعا دي انا كنت صاببها قبل ما اصور، عايز اشوف النتيجه الصراحه. طبعا اللون بتاعها بيبقى زي ما انتم شايفين اخضر فاتح مائل للشفاف شويه، بس طبعا في الضلمه طبعا الوضع بيختلف، كل ده بيبقى اخضر مشع. فهنجربها النهارده ويا مساء نشوف النتيجه. قبل ما انسى موضوع الكفر بلاستيك، معلش عشان بعض الاصدقاء بيسالوني او انا موضحتوش كويس اشمعنى الكفر ده، هو الكفر ده هل انا بحطه بشيله بعد كده؟ طبعا الكفر ده بيتشال. طب اشمعنى الكفر ده انا بستعمله بالذات؟ الكفر دوت البلاستيك هو والاكليريك والزجاج على حد علمي لغايه دلوقتي هي دي المواد اللي الريزن صعب ان هو يلزق فيها، فطبعا بيلزق لفتره معينه لغايه لما يجف، وبعد كده بيبقى سهل ان احنا نشيله، فطبعا بيحافظ على الشغل بتاعنا. بالنسبه للقطعه دي كبوت العربيه، انا عايز اعمل الكشافات برضو بالريزن المضيء. طب انا يعني هحجم الحته دي ازاي او كده؟ طبعا بحتتين اكليريك قدام خالص عندي وقصتهم بالطريقه دي وعملت الحواجز دي. طبعا انا هصب الريزن في الحته ديت، طبعا هيبقى فيه زيادات، الزيادات دي هنشيلها بالاركت بعد كده، وهي مسهل تطلع حلوه. انا لسه هجربها ان شاء الله، ونتوكل على الله بقى ونصب ونشوف النتيجه. تصنيع العربيه بتاعتنا احنا خلاص خلصنا البودي، الكبوت، العجل، الدركسيون حتى عملناه بالشكل دوت، الريزن صبناه وسايبينه ينشف. فاضل الجزء اللي هو هيمسك العجل بتاع العربيه اللي هو الاكس، الطنابير، ايا كان المسمى بتاعها. الجزء دوت في لغه النجارين اسمها كوايل او كويله، بيعملوها عشان يجمعوا بيها الاخشاب العريضه او الالواح ليها شغل معين. طيب هنعملها ازاي؟ بنبقى محضرين حته حديده عرض 3 سم في سمك 3 مللي، وبتتخرم بالشنيور 14 12 مللي 16 10 8 المقاسات اللي احنا عايزينها، وبتتخوش ببنطه اعرض شويه، يعني كل مقاس عملناه بيتخوش بمقاس اكبر شويه، وبتتشرشر من جوه طبعا بالمنشار كده. يبقى احنا عملنا مخرطه مصغره عشان نخرط بيها الخشب بتاعنا. وبيبقى معانا خشب سويد مقطعينه سمك سنتي في سنتي، وبنبتدي نحطه في الشنيور. لازم يبقى شنيور قوي تثبت في الشنيور كويس، والمخرطه دي بتاعتنا بنثبتها في البنك برضو تثبيت جامد، وبنبتدي ندخلها بقى في المخرطه بتاعتنا. طبعا مع اللفه دي هتبتدي تخرط لنا الخشبه بالطريقه الاسطوانيه زي ما انتم شايفينها، مع صنفره خفيفه بتبقى زي الفل معانا كده. يبقى فاضل لنا ان احنا نجمع اجزاء العربيه وهنديها طبقه ورنيش زجاجي خفيفه، ويبقى خلصنا كده الحمد لله. خلصنا العربية بتاعتنا الحمد لله على خير، والنتيجة طلعت يعني أكتر ما أنا كنت متوقعها، نحمد ربنا. حابب استعرض معاكم على السريع التعديلات اللي احنا زودناها أو غيرناها في التصميم. طبعا كبوت العربية شرحناها احنا عملناه ازاي. سقف العربية نفس فكرة الكبوت، حتة خشبة، وبرضه حاولنا ان احنا نعمل فيها الدورانات ديت عشان تدينا الواقعية بتاعت سقف العربية. الجزء دوت اللي هي الكشافات دي عملتها من قطعة من حاجة اسمها البرامئ، دي هنلاقيها عند الناس اللي هم خاصين بالقيمة أو الأرابيسك، بتدخل في شغل الكراسي والترابيزات وكده، معروفة هناك. طبعا أنا قصيتها على المنشار وخرمتها بالشنيور عشان أصب فيها الريزن المضيء، ادتني الواقعية أو منظر كشاف العربية الخارجي.
الجزء ده موجود في التصميم بس انا عدلته وفرغته عشان اصب فيه ريزن مضيء برضو. طبعا البرامئ دي انا استخدمتها هنا برضو في العجل، ادتني منظر كويس. العتب ده مش موجود في التصميم، ده انا مزوده ومفرغه زي ما انتم شايفين وصابب فيه ريزن مضيء فاداني برضو منظر كويس. البرامئ دي برضو استخدمتها هنا في الظهر في الكشافات الخلفية. الفريم ده برضو انا مزوده مش موجود في التصميم، اداني برضو منظر كويس. اخر حاجة الشكمان عملناه من نفس الكوايل اللي احنا شرحناها اللي هي بتبقى ماسكة عجل العربية، حتتين وقصناهم ولزقناهم ادونا منظر الشكمان بتاع العربية. طبعا العجل شفتوا احنا بنعمله ازاي وخرطناه ازاي عشان يدينا منظر واقعي شوية لمنظر الكاوتش العربية. وطبعا الريزن زي ما انتوا شفتوا الصور او الفيديو بتاعه النتيجة بتختلف طبعا لما النور بيطفي. هسيب لكم في شيت الوصف بإذن الله رابط التصميم ورابط صفحة اللي أنا بشتري منها الريزن، حابين تعرفوا على أسعاره وعلى أنواعه تاخدوا فكرة عنه هتلاقوها موجودة بإذن الله. ويا رب في الآخر أكون نلت إعجابكم والفكرة تكون عجبتكم. وزي ما احنا متعودين دايما ما تنسوناش بخالص الدعاء، ادعوا لي دايما بالتوفيق وقولوا اللهم يجزيه خيرا في الدنيا وفي الآخرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.